الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. السلام عليكم يا رسول الله. نوعية سنة الاعتكاف. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا أمراض المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الهدي. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة وكاشف الأمة ومولى النعمة ومولى النعمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. والصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. والصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا يتيم الوارثين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله. انظر حالنا يا حبيب الله. اشمع حالنا يا رسول الله. انظر حالنا يا حبيب الله. اشمع حالنا يا رسول الله. انظر حالنا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. یہ سامنے سارا ریاض الجنہ یہ حضرت روضہ انور دجالیہ. سبحان اللہ. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة وكاشف الأمة ومولى النعمة ومولى النعمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة الرحمة وكاشف الأمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الهزيم. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله. انظر حالنا يا حبيب الله. اسمع حالنا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق. السلام عليكم يا خليفة رسول الله. السلام عليكم يا عمر بن الخطاب. السلام عليكم يا خليفة رسول الله. السلام عليكم يا وزير عن رسول الله. السلام عليكم يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم.
السلام علیکم رسول اللہ